عليكم إخواني أخواتي. في هاد لا فيديو غادي نحاول نكمل لا سويت دي بلوك دو تومبوريزاسيون اللي كنا شفنا اونصومبل في لا فيديو اللي فاتت. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني لماشين كوم سا يوصلوكم لي نوفوتي دو لا فورماسيون كو جو لونس. دونك غادي نبدا على بركة الله. دونك كيف ما قلت لكم قبل، فين ما بغيت نبدا ان اكزرسيس ou bien un cahier de charge ديما كندوز بلا configuration. donc la configuration هي الاولى après la déclaration des entrées sorties. donc la déclaration تاع les entrées sorties نقدروا نديروها هي الاخرى ماشي مشكل، ولكن la configuration ضروري نبدا نشيماتيزي l'automate اللي عندي، ندخل les références entrées sorties CPU et l'alimentation et comme ça ندير enregistrer compiler ونبدا la programmation. donc انا هادشي ديجا درتو. donc باش نبدا لو بروغرام تاعي غادي نمشي لو بلوك OP1 comme toujours. donc غادي ندخل لو بلوك OP1. voilà. donc هو il est en train de se lancer. voilà. donc غادي نمشي للتمبوريزاسيون. donc في التمبوريزاسيون كنا شفنا دو بلوك الاس ايفيرس والاس سيفيرس. دونك غنحاول في هاد لا فيديو نكمل لي بلوك اللي مازالين اس افيرس اس فيمب والاس امبولس. دونك نبدا باغ اكزومبل ناخذ الاس فيمب. دونك هما هاد لي بلوك تقريبا سي لا ميم ديمارش دو بروغراماسيون، غير لا فونكسيون تاعهم مختلفه. دونك سي لا ميم ميثود. دونك غادي نخرج لي دو اس فيمب والاس افيرس. دونك هاد الاس افيرس غنحاول نديرو في ان اوتر ريزو. دونك كوم vous pouvez voir. donc voilà. donc غادي نبروغرامي لو بروميير. دونك ديما كنحاولوا نحطو le numéro de la temporisation. donc ici je vais mettre T1. هنا هاد الاس c'est-à-dire l'entrée qui permet de commencer la temporisation. شنو هي l'entrée اللي كديكلونشي la temporisation. donc ici غادي ندير une entrée E0.0. donc TW في هادشي بالنسبه لكاع لي بلوك تتبقى لا ميم ميثود. donc غادي ندير لو syntaxe de la temporisation qui est S5T dièse غادي S5T dièse غندير 10 secondes. ou l'R c'est-à-dire l'entrée اللي كترد ولا اللي qui fait la remise à 0 du bloc. donc ici je vais mettre E0.1. donc هنا غادي غنحاول ندير une sortie. donc voilà. je vais faire par exemple A 0.0 باش une fois lancé نشوف la sortie, l'évolution de la sortie en fonction du changement que je vais faire sur le bloc. La même chose بالنسبة le bloc تاني. je vais mettre T2. ici je vais mettre par exemple je vais mettre E 0.2. donc TW c'est le syntaxe de la temporisation. donc غادي نرجع نكوبيي غير من الفوق. donc راه كتبقى le même syntaxe. donc ici je vais mettre E0.3 dans l'entrée reset ou bien la mise à 0. donc ici je vais faire une sortie. je vais faire A0.1. voilà. donc غادي نزيد un troisième réseau pour faire le bloc S impulse. تا هو نحاولو نشوفوه S impulse. donc je vais lancer un troisième réseau. donc S impulse. donc غادي ندير S impulse. cette opération n'est pas possible حيت خاصني ضروري نسيليكسيوني l'emplacement. عاد نلونسيها deux fois. donc ici كيف قلت la même méthode. donc T3. donc je vais faire une entrée ici pour déclencher la temporisation. c'est E0.4. donc بالنسبة للسyntaxe مازال انا كنت درت له كوبي. donc مازال
مازال مكوبي عندي. donc ici je vais mettre E 0.5 ou بالنسبة la sortie je vais mettre A 0.2 A 0.2 voilà. donc maintenant غادي enregistrer هادشي غادي enregistrer هاد les 3 blocs comme vous pouvez voir. donc غادي enregistrer اي exercice خدمتو ولا اي cahier de charge بروغراميتيه ضروري enregistrer. عاد ندوز لا بارتي اللي هي لا سيمولاسيون. دونك كيف ما قلت غنمشي لهادي لونسي لا سيمولاسيون فوالا. دونك من كنلونسي لا سيمولاسيون تتلونسا عندي لا فينيتر دو سيمولاسيون. دونك انا غنحاول نصغر. دونك غادي نحاول نقادها نادابتيها مع غنادابتيها مع لا فينيتر اللي عندي كوم سا باش نقدر نموديفيي باش نقدر نموديفيي ونشوف او ميم طون نشوف لي موديفيكاسيون اللي كندير في لو بروغرام. دونك غادي ننزل لا سورتي وغادي نحط حداها ندير قبل منها لا لونطري. دونك وحنا انا خدمت في لو رون ولا في لادريس في لو رون 0. دونك E 0.0 E 0.2 E 0.1 حتى ل E 0.5. دونك ici غادي ندير لو ريزو NPI وغادي نمشي لافيشاج وغادي ندير توجور فيزيبل فوالا. دونك غنديبلاسي غنحاول نديبلاسيها. دونك غادي نمشي للبروغرام نطلع لو بروغرام غندير شارجي voilà il est en cours de chargement. غندير visualiser. دونك هيا tout est en ligne maintenant. تتبان عندي واحد ستوب هنا بالاحمر وتتبان عندي ici لونتيت كيولي يبان عندي en vert. donc je suis en mode simulation maintenant. غادي نخرج simulation وغنبدا غندير exécuter. نشوف لو بروغرام. دونك هاي maintenant ها هو بدا. غادي نبدا بلو بروغرام نبدا بلو بلوك فيم. دونك فيم عندي لونطري 0. دونك ها هي. دونك une fois درت لونطري اكتيفيت لونطري لا سورتي تاكتيفات و en même temps لا temporisation بدات تتحسب فوالا. غنعاود. دونك انا اكتيفيت لا سورتي تاكتيفات. الا وقفت لا سورتي تتبقى خدامه حتى تتسالي لا temporisation عاد تتبدا. دونك هذا سي هاد. دونك لا سورتي كنخدم لا لونطري تاعي لا سورتي تتخدم واخا كنحيد لونطري سيت كيبقى خدام كيحسب حتى يسالي. دونك بيان سور الا درت لا الار درت ليها او 0.0 درتها ودرت اكوشيتها دونك كيوقف. دونك فيم كيف قلت لونطري كتخدم لا سورتي كتخدم او ميم طون كيبدا يحسب واخا كنزولو كنديزاكتيفي لا لونطري كيبقى خدام. غنشوفو دابا الاس افيرز. الاس افيرز غنأكتيفي 2. دونك ها هي حتى هو 2 une fois activate خدم. دونك ولكن ما كيبداش يحسب. دونك خاصني حتى نديزاكتيفي فوالا. دونك سيتادير خاصو جوست امبلسيون باش يبدا خدام ماشي بحال. دونك غنأكتيفي غيوقف فوالا. دونك هنا كيبان لي واحد الفرق بين لي دو بلوك. دونك غنرجع فوالا. دونك غندير ريسيت فوالا ها هو رجع للزيرو. دونك غنعاود الاس باش نشوفو الفرق بين الفيمب والافيرز. دونك الفيمب كان اكتيفي كيبدا مع الديبار خدام واخا كنديزاكتيفي كيبقى خدام. الافيرز
كنلونسي لونطري كنلونسي لونطري واخا لونسيتها ما كيبداش يحسب حتى ديزاكتيفا لونطري. دونك هنا كاين فرق بيناتهم. غنشوف دابا الاس امبولس. شنو الفرق؟ نشوف الاس امبولس. الاس امبولس هي الربعه. غنأكتيفي لونطري 4. لونطري 4 دونك مع لاكتيفاسيون هادي لا سورتي خدمات. غنديزاكتيفيها ونشوف اون فوا كنديزاكتيفيها لا سورتي كتوقف. دونك كنأكتيفيها لا سورتي كتخدم، نديزاكتيفي لا سورتي كتوقف. يعني خاصني نبقى لونطري تاعي خاصها تبقى مانتوني. دونك هنايا دونك نعاود بالنسبه للفيم كنأكتيفي لونطري لا سورتي كتخدم. واخا كنزول ايدي لا تمبوريزاسيون كتبقى خدامه. اون فوا كتسالي لا تمبوريزاسيون لا سورتي se met à 0. اس افيرس كنأكتيفي لونطري لا سورتي كتخدم. supposons désactivite la sortie l'entrée تاعي la sortie كتوقف. دونك نعاود لكم بالنسبه للاس اس افيرس باش نشوفوا الفرق. فوالا اس افيرس دونك هانتومايا لا سورتي خدمات لونطري خدمات لا سورتي خدمات، ولكن لو بلوك ما كيبداش يحسب اون ميم طون. خاصني ديزاكتيفي. فوالا دونك بالنسبه للفيب لونطري تاكتيفيت. فيب نشوفو فيب لونطري تاكتيفيت لونطري تاكتيفيت لا سورتي كتبدا خدامه. واخا كنديزاكتيفي لونطري كيبقى خدام. دونك نتمنى يكون هاد لا فيديو شرح لكم لا ديفيرونس بين هاد لي بلوك وبين حتى لي بلوك اللي ديجا درت. ونتمنى تخليو لي كومونتير اللي عنده شي كيسيون يخليها لي كوم سا جو ترافاي على لي كومونتير تاعكم و جو دون دو بلوس في لا فورماسيون كو جو لونس. يلا السلام عليكم.